كانوا sur terrain، يعطيهم الصحه، قاموا بالواجب تاعهم. نشكر سكان البلدية تاعنا ثاني، وقفوا مع بعضنا، كنا مع بعضنا. اللي خسروا ان شاء الله ربي يخلف عليهم. الحمد لله ما كانش خسائر بشريه. نزيد نعاودها، نقدم الشكر تاعي صح للمسؤولين، كانوا صح تاع موقع مش تاع مواقع. كارثة المرة الاولى mais فرات بتدخل السلطات. ثاني رئيس البلدية الشكر الكثير ليه، وثاني العمال ثاني تاع البلديه، même الحماية المدنيه. نشكر عمال البلدية والشعب كافة ورئيس البلدية والوالي، الكل جاو والناس الكل انضمت للمجهود، الكل تكاثفت في بعضها وتعاونت، ما سخروا الاليات تاعهم. الاليات هما بحد ذاتهم جاو الناس الكل تكاثفوا، ولكن الدراسات les avaloirs هذو كيما راك تشوف فيهم حاجة ضعيفة لهنايا.